السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ايه اللي حصل في ربع نهائي كاس العالم؟ كان 4 ماتشات طحن الطحن. اول ماتش البرازيل وكرواتيا، والماتش ده انتهى 0-0 ودخلنا اكسترا تايم. في الشوط الاولاني، من نهايه الشوط الاولاني نيمار سجل هدف البرازيل والبرازيل فايزه 1-0. دخلنا الشوط الثاني، كرواتيا ردت بهدف التعادل ودخلنا ضربات الترجيح، وطبعا كرواتيا حسمت ضربات الجزاء لضربات الترجيح والبرازيل خرجت وكرواتيا تأهلت. ونيمار عيط وقدم استقالته مدرب البرازيل والبرازيل خرجت. الماتش اللي بعده الارجنتين وهولندا، الماتش ده كان مولع. ارجنتين سجلت الهدف الاول باسيست ميسي، وبعد كده ميسي سجل ضربه جزاء 2-0 وقلنا الارجنتين خلاص خلصت الماتش وحسمته. دخلنا في الشوط الثاني، هولندا جابت جونين في نهايه الشوط ودخلنا اكسترا تايم، والاكسترا تايم خلص ودخلنا ضربات الترجيح برضه. طبعا في الماتش الارجنتين ضيعت فرص كتيره، وفي القائم وفي العارضه كان مفيش توفيق، طبعا كان ماشيه مع هولندا. دخلنا ضربات الجزاء، حارس الارجنتين تألق بصراحه، هو اللي صعد الارجنتين، صد جونين، صد ضربتين جزاء، والارجنتين حسمت ضربات الجزاء واتأهلت لنص النهائي. وكده نص النهائي الاول كرواتيا والارجنتين. الماتش بقى نص النهائي الثاني المغرب والبرتغال، والمغرب عملت اداء جامد جدا على البرتغال وقدرت المغرب تكسب 1-0 وجون بالهيد، جون جميل. المغرب اتأهلت. الماتش الاخير انجلترا وفرنسا، ده كان طحن الطحن، خلص لفرنسا 2-1 وهاري كين ضيع ضربة جزاء والماتش كان مولع خالص. كده نص النهائي الثاني المغرب وفرنسا. طبعا نص النهائي الاول هيتلعب بكره، ارجنتين وكرواتيا الساعه 9، واليوم الاربع هيتلعب فرنسا والمغرب الساعه 9 برضه، والنهائي يوم الاحد 18/12 ولسه الميعاد بتاعه ما اتحددش. فده كان ملخص ربع النهائي ونص النهائي المواجهتين. طبعا كده النهائي بنسبه كبيره الارجنتين وفرنسا، ده على الورق. في ارض الملعب ممكن تحصل اي حاجه، ممكن اي فرقه تتاهل، كلهم 50-50. احنا بنلعب في نص النهائي، كل الفرص متكافئه. فبس كل حاجه كده اتكلمنا عنها. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، تفعيل جرس التنبيهات، تابعني بقى على كل السوشيال ميديا، كل الروابط في الديسكريبشن، ونشوفكم في فيديو جديد. سلام.